والله غير غاليين بزاف. انا ساومتهم هنا في سانكوري، شفتهم يبيعوا فيهم، يبقى قال لي حتى 40 مليون، 40 مليون. الناس ربي يهديها، غاليين بزاف، والله غير غاليين بزاف. الناس الله غالب عليهم، déjà المعيشة راهي غالية بزاف، ها والمال هذا بزاف. الناس dépassات. الناس هادو ربي يهديهم، حبوا السنة تاع الرسول صلى الله عليه وسلم، حبوا ينحوها كامل. هادو الناس ما يخافوش الله، والله ما يخافوا ربي، ما يخافوش ربي بزاف. اللي ما يعيدوش والله غير بزاف. نجي نشري كبش تاع 18 مليون، هذا العام اللي يذبح كبش تاع 17 مليون ربي يهديه. السلام عليكم. راهو كاع غالي، غالي partout، وما تصورش كاع السومه تاعو. كيما البقري، الخروف ولا كيما البقري. 35 مليون، 35 مليون عجمي، 35 وفي الكوري ما يقدرش يعيد. ماشي نشوف، ما نظنش، بزاف عليهم. هبلوا هبلوا الموالاه هذو، هبلوا بزاف. les prix ما يجوش كاع في الراس العام هذا.